بمناسبة انعقاد مؤتمر الكوب 22 بمراكش في شهر نوفمبر 2016، أود أن أتكلم في هذه المحاضرة عن النخيل وعن التأثير التغيرات المناخية، وبالضبط عن مدى تأقلم النخيل مع التغيرات المناخية نحو رفع الإنتاجية وتطوير الواحات الهامشية أو الواحات الحدية أو حدية في إطار البحث العلمي والتنمية. النخيل كما تعرفون يوجد بواحات كانت واحات منتجة للتمور أم واحات هامشية فقط، والتي تلعب دورا كبيرا في ما يتعلق بالسياحة والبيئة كذلك. قبل التطرق إلى تأثير التغيرات المناخية على النخيل، أود فقط أن أذكر ببعض مميزات نخل التمر وزراعة النخيل بصفة عامة. النخيل أو نخل التمر كما يسمى هو شجرة ثنائية الجنس dioecious plant، وهذا يعني أنها تحمل أشجار ذكورية أو ذكرية وكذلك أشجار أنثوية أنثى، وهم محمولان على شجرتين مختلفتين. كما نرى هنا شجرة من نوع ذكر هنا في مدينة مراكش التي تضم واحة هامشية، وكذلك يجب التذكير بأن شجرة نخل التمر فهي معمرة يمكن أن تعيش حتى 100 سنة، وهي تمتاز كذلك بطولها وتمتاز بجذور طويلة تدخل في عمق التراب لتبحث عن الماء، وقد تصل الجذور حتى عمق 6 أمتار، مما يزيد من تحمل شجرة النخيل لمقاومة الجفاف بطبيعة الحال باستقطابها لأكثر من الماء. ونحن نتكلم عن التغيرات المناخية وقلة المياه بطبيعة الحال. أود أن أذكر خلافا لما يعتقد أن النخيل هو نوع من النبات يتطلب الماء لإنتاج التمور، والنخيل كما يقال يعيش الأرجل في الماء والرأس تحت لهيب السماء، كما عبر عن ذلك بالفرنسية le palmidatier vit les pieds dans l'eau et la tête au feu du ciel. Le palmidatier peut vivre en atmosphère sèche à condition que les besoins en eau au niveau des racines soient satisfaits. وهذا بطبيعة الحال يشير إلى ضرورة وجود أو وفرة المياه لإنتاج التمور، وكذلك هذا يسير في نفس الفكرة أن النخيل يوجد دائما رفقة الوديان، رفقة مجاري المياه، ولا يوجد أبدا في مناطق غير هذه. وقد تصل الجذور في عمق 6 أمتار كذلك كفكرة ثانية، مما يزيد من تحمل النخيل لمقاومة الجفاف بطبيعة الحال. والدراسات بيّنت وأظهرت أن احتياجات النخيل من المياه فهي تقدر أو تحدد أو حددت فيما بين 0.14 و 0.87 لتر للنخلة في الدقيقة، وتختلف الكمية وفق الواحات ونوعية الماء ضمنها الخسارة بطبيعة الحال في المساقي. واحة مراكش كمثل الواحات الهامشية التي لا تنتج تمور، فهي واحة تمتد على مساحة تبلغ أزيد من 1200 هكتار وتضم حوالي 100,000 نخلة، وهي كما سبق وأن قلنا فهي تتشكل من أكثر من 54% من الذكور التي لا تنتج ثمار بطبيعة الحال. ولهذا السبب هناك عدة مشاريع تهم تنمية واحة مراكش كواحة هامشية، من بينها مشروع البحث حول التعرف المبكر عن النخيل الذكري.
ومحاولة النقصان أو حذف بعض هذه الأشجار إن أردنا الانتقال إلى واحات منتجة للتمور. وكذلك هناك مشروع بحث حول التنوع الوراثي للواحات بصفة عامة، من بينها واحة مراكش. لنعود إلى السؤال المهم والذي يخص تأثير التغير المناخي على إنتاجية الواحات، كانت منتجة أم كانت هامشية مثل واحة مراكش؟ وأود هنا أن أذكر بأهم العوامل البيئية التي تؤثر على الإنتاج الزراعي، وهي على الخصوص الضوء ثم الحرارة والرطوبة والرياح ووفرة المياه كذلك مهم. وكذلك العامل المحدد لتمام نضج التمور، نضج الثمار بصفة عامة maturation، فهي درجة الحرارة قبل كل شيء والتي يتعرض لها هذا النبات. ويجب هنا التذكير بأن هناك حرارتين، الحرارة الأولى والتي تخص كل نبات وهي ما يسمى بحرارة صفر النمو T0 أو T0، وهناك حرارة أخرى وهي التراكم الحراري وهي الحرارة التي تضاف بعد حرارة صفر النمو والتي تسمى هنا بالتراكم الحراري accumulative heat، وهي Tm T0 كما يشار إليه هنا في المعادلة. Tm هي المعدل الحرارة اليومي يجب نقص منه بطبيعة الحال الحرارة صفر الحرارة النمو فيعطي التراكم الحراري. لنذكر هنا بما يسمى بحرارة صفر النمو أو T0 هنا، ونعطي الأمثلة لبعض النبات. فأولا نخيل التمر فهو يمتاز بصفر النمو أو درجة صفر النمو التي هي 18 درجة مئوية. وكذلك القمح فهو 3 درجة فقط فهو ضئيل كدرجة صفر النمو، ثم العنب 10 درجات والذرة فهي 13 درجة مئوية. لنعطي تطبيقا حول احتساب التراكم الحراري عند نخيل التمر. التراكم الحراري الضروري لنمو التمور فهو يقارب 3000 درجة مئوية في 7 أشهر أو 6 أشهر أو 5 أشهر حسب الأصناف. والمعادلة أمامنا تشير إلى التراكم الحراري يساوي Tm-18 Tm ناقص 18 مضروب في عدد الأيام التي يتوفر فيها التراكم فهو يساوي 3000 درجة، والذي قد يحصل في 5 أشهر 6 أشهر. ونأخذ المثل الآتي أمامنا عدد الأيام، وهناك درجة الحرارة القصوى الدنيا المتوسط ثم التراكم الحراري في شهر مايو يوليو أغسطس وأكتوبر سبتمبر وأكتوبر. 7 أيام سنقف في 7 أيام من شهر أكتوبر فقط. في شهر ماي هناك نأخذ كمثال درجة الحرارة القصوى 33 درجة، الدرجة الدنيا هي 26 فيكون الفرق هو أو المعدل هو 29.5 درجة مئوية في اليوم. التراكم الحراري أو الحرارة التراكمية فهي 29.5 ناقص 18 فتساوي 11.5 درجة في كل يوم مضروب في 31 يوما بطبيعة الحال زائد التراكمات الموجودة بيونيو يوليو سبتمبر وأكتوبر فيساوي المجموع حوالي 2928.5 درجة مئوية. بطبيعة الحال هناك أصناف قد لا تحتاج إلى 3000 درجة مئوية، قد يكون أقل مثل 2000 درجة مئوية، فهذه تسمى بالأصناف المبكرة والتي قد تنضج في مبكرا وقد لا تتطلب الكثير من درجة الحرارة. وقد نجد في بعض الواحات الهامشية مثل مراكش بعض الأشجار التي تنضج مبكرا والتي قد لا تتطلب تراكم حراري كبير. أخذا بعين الاعتبار أن التغيرات المناخية تهم ارتفاع درجة الحرارة بدرجتين أو درجة واحدة، وكذلك التلوث وارتفاع
محتويات ثاني أكسيد الكربون والغازات الأخرى التي تسبب الانحباس الحراري. ولكن السؤال الذي يطرح، هل هناك إيجابيات أو سلبيات على النخيل، على إنتاجية النخيل لكل هذه التغيرات؟ فيما يخص ارتفاع درجة الحرارة، فأخذا بعين الاعتبار المعلومات التي تطرقنا إليها سابقا، لن تكون هناك تأثيرات كبيرة على إنتاجية النخيل، بل العكس، سيكون رد الفعل إيجابي، حيث تدخل الكثير من أشجار النخيل بالواحات الهامشية في إنتاجية التمور، لأنها ستستفيد من التراكم الحراري التي سيرتفع وستتطلب شهور قليلة للدخول في الإنضاج. هناك كذلك التكيف الذي يمكن أن يكون ضامنه هو التنوع الوراثي المرتفع، وهكذا سيقاوم النخيل التغيرات المناخية التي ستقطع الواحات الهامشية بصفة عامة. وكذلك نؤكد أن إنتاجية التمور الهامشية يقع فيها تسريع من ناحية النضج، لكن إشكالية نقصان المياه ستبقى مطروحة دائما.